ببعض الدول الوطن ما بينقاس بالطرق المزفتة ولا بأسعار الخبز ولا بالكهرباء. الوطن بينقاس بعدد الشعارات، وكل ما صار الواقع أصعب الشعار بيصير أجمل، لأنه الشعار عندهم مش معلومات بل وسادة سياسية بينام عليها الشعب وبيقعد فوقها سيادته. هاي الدولة ما بتحكم شعب، هي بتحكم مساحة إعلانية، بوسترات بتغطي كل شيء، الفقر، الانهيار وحتى الحقيقة. وهيك بتتولد دولة الشعار، دولة أكبر من الواقع وأصغر من الحقيقة. بآخر سنوات الاتحاد السوفيتي البلد كانت عم تمشي على حافة الانهيار الاقتصادي، المصانع متوقفة، السلع ناقصة، المخازن فاضية، بس التلفزيون كان أكتر مكان مزدهر بالعالم. كل يوم شعار جديد، الإنتاج بيتضاعف، الشعب أقوى، النظام منتصر، والشعب واقف بالسوق فاضي عم يقول لحاله يا ترى أنا عايش بالغلط ولا النشرة عايشة بالغلط؟ كانت دولة الشعار بتشتغل بكامل طاقتها حتى نهار الاتحاد، وبقت الشعارات وحدة معلقة بلا جمهور.